كيفاش جاتك l'idée تحرق عومان من المروك لاسبانيا؟ انا jamais سمعتها هذه. تشري la tenue تاعك، تشري les palmes تاعك، وتتبع l'application تاع الويندي هذيك. ما تشريش masque parce que تعوم على ظهرك يا اخو. وشحال كاين من هذه مخاطره خويا العزيز. ماتوا معايا خمسة صحابي، ربي يرحمهم ويوسع عليهم. كيفاش ماتوا معاك في البحر؟ Disparaît، يطلع البحر بزاف يا اخو، disparaît. ما تقعد. والله 5 سوايع ولا سقف chambre à air تاعي. تدي معاك chambre à air؟ لازم تدي معاك chambre à air خير، وريتهم قبل في التصاور، لازم chambre à air. حنا واش نديرو؟ واش في الدار نلبس la tenue تاعي، ندير les palmes وحده منا وحده منا، نحكمهم بشارتيطون ونلبس شغل oversize عريض. الحرقة هذه قامت لي قريب 600 مليون، او رمزي صاحبي يعرف. والله الحكاية. طيب. قريب 600 مليون. 600 مليون. خرجت من 2022 من دارنا باش نحرق، رحت لعنابه، لحقت لفرنسا في 2024. في سبته يقولوا لك المراركه، كي تلحق الكاستياخو الحدود يقولوا لك المراركه. مهبول. يقول لك الجزائريين مهابل. ما خفتش l'orque ولا افسم باليش même يا ودي انت تقول لي Méditerranée. والله عندك دراهم وعندك كيفاش تعيش وعندك situation، ريح في البلاد يا خو، ما تجيش هنا. Mais la famille ما كانش هنا. والو. لا، la famille ما كانش يا خو. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، يا العزاز يا اللواز، مرحبا بكم في قناة العزيز ديزاد. اليوم فيديو جديد مع الجالية تاعنا العزاز الغاليين، كل جمعه باذن الله كاين فيديو جديد. اليوم histoire فريدة من نوعها، انا personnellement jamais سمعتها. شغل كيحكيها لي والله غير تلفها لي. L'essentiel غاوتي، اللي راه جديد في القناة ما تنساش دير لنا abonner، j'aime، وتخلي لنا commentaire تساعدنا تقديم الافضل باذن الله. Juste mon intro، نبداو الفيديو. العزيز الغالي، سمعني. الله يسلمك، السلام ورحمة الله. Ça va يا خو، bien؟ لاباس حبيبي. راك مليح؟ والله غير الحمد لله حبيبي. منينك انت؟ خنشله خويا. خنشله. خنشله 40. تفضل قول كلمة الناس خنشله. الله يسلمك، dédicace ولاد حومتي كل quartier سوناتيبا، موت عليكم خاوتي، ليكم وحشة كبيرة. Quartier واسمو؟ سوناتيبا. Quartier سوناتيبا، تحياتنا للناس خنشله و quartier سوناتيبا. خويا العزيز، شحال عندك تا غربه هنا؟ عندي عام وشهرين. عام وشهرين. اه. بصح قلت لي عفسه شغل حيرتني، جيت عمان. على المروكي على سبته، هم يعرفوها بزاف ناس جازوا عليها. ساعة قبل ما نروحوا دا جيت عمان. قل لي انت واش من حاجة اللي خلاتك تكيتي le pays، فاهم علاش مكيتي يماك باباك عائلتك، كيما نقولوا احنا l'environnement تاعك، واش من حاجة اللي خلاتك؟ الظروف، ما تنجمش دير l'avenir في البلاد العزيز. علاش خو؟ يا كاش ما تنجمش. كاش كيف؟ تخدم ما درنا والو. هنا تخدم تدي حقك خو. هكذا خو. هنا تخدم تدي حقك، تتعب صح، تنوض الصباح تتعب منا تتجرجر خو، بصح تدي حقك، تنجم تلبس تاكل تشرب تعاون داركم، عفايس بزاف في البلاد ما تنجمش ديرهم يا خو. ديرها. في البلاد تشوف يماك تموت قدامك ما تنجمش تشري لها الدواء يا خو. هكذا. يا خو تدي 3 ملايين واش حدير بهم؟ حمزة نسقسيك، انت في البلاد شغل سعيد، خدمت قريت؟ خدمت بزاف، انا الناس خنشلهم يعرفوني كامل، انا لعبت بالون، كنت نلعب بالون. الله يبارك. يبارك فيك خويا. وخدمت بزاف، انا spécialité تاعي les crêpes، بيتزا، عفايس هادو في السناك. الله يبارك. خدم واحد 12 سنة في les snacks. الله يبارك. يبارك فيك. ما تعرف ال domaine. خدمت بزاف، خدمت كلش، خدمت قهوة، خدمت سناك، خدمت في ال chantier، خدمت صبيغه، خدمت كلش. الله يبارك. يبارك فيك خويا. بعد كيفاش جاتك l'idée باش تحرق قبل ما نلحقوا العومان انا شوف، انا شغل الشيخ والعجوز باش نكيتيهم جاتني صعيبة بزاف، parce que انا شغل proche اليما بزاف. الله يبارك. انا خويا الكبير متزوج في الجزائر، اختي الكبيرة متزوجة، الشيخ والعجوز وحدهم انا اللي عشت معاهم. ما يما شغل كيما يقولوا خاوتي تحبني بزاف عليهم، فهمت؟ صحيح. هاد العفسة ديك النوش تاعها. الله يبارك. تما كي تشوف هكا تقول نروح ندير l'avenir تاعي يا خو. 32 سنة ما بقاتش في البلاد، ما درت والو. والو. والو، سكنه ما ديتهاش خو. نيسك ما استفدت والو انا من البلاد، لا سكنه لا خدمة لا درت l'ANSEJ، ما درت حتى عفسه. عرفت بلي ما كان والو. ما كان والو يا خو، هنا الحمد لله. وكنت تخدم في les snacks ولا كيفاش في البلاد؟ خدمت بزاف، خدمت. كنت تخلص؟ كي تدي 150 الف journée. ما تساعدكش انت؟ واش دير بها 150 العزيز؟ والو. ما دير بها والو. 150 مصروفك، تكفيك مصروفك، حوايج تشري ما تشريش. ديرها. لا باش تشري ما تشريش يا خو، تدي كان معاك خمسة كان آلاف. تنفيستي، ما تقدرش تنفيستي. في البلاد آه. لازم يكون عندك دراهم يا خو. البلاد شوف، البلاد مليحة يعيش فيها غير الانسان اللي عنده دراهم. عندك دراهم تعيش في البلاد، ريح في البلاد يا خو. هكذا. والله عندك دراهم وعندك كيفاش تعيش وعندك situation، ريح في البلاد يا خو، ما تجيش هنا. من الاخر. من الاخر خو. علاش قلت هكا حمزة؟ Parce que عندك دراهم تعيش à l'aise في بلادك. في بلادك ما تحوس لا على كريه، ما تحوس على هنا ما كاش اللي يسقسي عليك خو. هنا ما كاش اللي يرفد تليفون يقول كليت ما كليتش. وانا ملي جيت الغربة عندي ربي سبحانه يا خو، كثر خير رجال عندي صحابي رجال يا خو وقفوا معايا. من هذا المنبر dédicace الوالد صاحبي شخاب، موت عليك. عندي بزاف صحابي، رمزي صاحبي وقفوا معايا ناس بزاف، بصح الفاميله ما عنديش يا خو. انا ملي جيت الغربة عندي ربي سبحانه. انا كي جيت الغربة جديد بت واحد 10 ايام عند فاميله ومن بعد خرجت لي. خرجت نافيغيت في ليون، نافيغيت نصبت كريا والحمد لله. كاين ناس ديباناوني بت عندهم 3 شهور 4 شهور. صابر صاحبي من هذا المنبر نقول لك نموت عليك. تسمى بزاف بزاف ناس ديباناوني يا خو. كاين رجال، ما نقولكش ما كاش رجال، mais la famille ما كانش هنا. والو. لا، la famille ما كاش يا اخو. وانت de base بصح عندك la famille هنايا؟ عندي بزاف la famille ما هنا في رفدوك. باري عندي بزاف la famille. لا لا، واحد ما رفدني من la famille تاعنا يا اخو. ماكش اللي عيط لك، ما كاش والو؟ ما عنديش contact تاعهم. Carrément. والو. وفي عندي البلاد واحد وليد عمتي يا اخو او معروف مامو زنده، dédicace ليك خويا الزنده، ما كاش اللي ما يعرفوا الزنده يا اخو، اول يوتيوبر. الله يبارك. هذا كان يتسمى درك راني مريح عنده، هذا وليد عمتي تسمى ساكن وحده، درك راني مريح عنده. le seul ملي جيت الغربة يعيط لي يسقسي عليا كاش ما احتاجت، تسمى كي كنت في المروك كان يبعث لي دراهم يا اخو. دقيقة دقيقه، نروحوا étape par étape. هلا خويا. رانا في باري، قول لي نتايا كيفاش جاتك l'idée تحرق عومان من المروك لاسبانيا؟ انا jamais سمعتها هذه. Parce que نبدا لك، شوف، نبدا لك بالعقل. La première fois ضربنا على عنابه، تسمى شرينا matériel تاعنا، ريقلنا كلش، ال guide نتاعنا، امورنا كلش. جينا نخرجوا، صحابي داروا كيفك، عاودوا باعوا ال matériel، داونا دراهم يا اخو. ما سرقوكم؟ ما la deuxième fois على عنابه حكمتنا la marine 3 ايام يجور، ومن بعد عطاونا sursis، ما كذبتش. عاودت روحت للخنشله، ما كاش دراهم منا، درت هيك naviguيت شوي دراهم 40 مليون، démarrيت المروك. عيط لي واحد صاحبي خرج منها وكان déjà في سبته، هو في ال dépôt، عيط لي من ال dépôt في سبته، قال لي يا خو هاي عومه وتاع جوج سوايع ثلاثه، وانت شغلك تعرف تعوم ماشي. اه يا صاحبي، تفهمت مع زوج صحابي، démarraو معايا زوج صحابي، واحدة في مارسيا انا لحق، وواحدة في باري يا اخو انا صغير. لحقنا ضربنا واحد شهر ونص، ضربت ثلاث خطرات انا. وين؟ سبته كاست يا خو تشوف. صح، تسمى سبته، برجعوا بالعقل برك parce que انا شغل ما حبيتش تدخل لي في راسي. في سبته رحت للمغرب هكذا؟ شوف، احنا كيما الجزائرية ما عندناش نروحوا للمروك direct. تروح. رحنا لقرطاج. Non. قرطاج. شرينا billet لقرطاج، نزلنا في تونس، شرينا les billets تاعنا، درنا réservation d'hôtel في المروك تاعنا، ركبنا من قرطاج لكازا. لحقنا في كازا، في الدخلة يزيروك شويه، تعطيهم réservation d'hôtel et tout، تخرج. خرجنا هبطنا للفنيدق، الفنيدق دخلنا للحدود كاستياخو. كاستياخو معروفه، الناس الكل يعرفوها تما. C'est une ville touristique. كاستياخو لا لا، منطقة حدوديه مش ville، تابعه للفنيدق، à côté تاعها المارتيل. لا علينا، ريحنا واحد الشهر، تشري la tenue تاعك، تشري les palmes تاعك، وتتبع l'application تاع الويندي هذيك كي يطلع البحر، parce que احنا لازم يطلع البحر باش ما تخرجلكش la marine تاع المروك. دقيقه، روح لي بالعقل حمزه، تشري tenue، تشري les palmes. Les palmes، يقولوا متراخي و les palmes هما. تشريش ماسك؟ ما تشريش masque parce que تعوم على ظهرك يا اخو. تعوم على ظهرك؟ تعوم على ظهرك، très complet، تعوم على ظهرك. وشحال كاين من هذه مخاطره خويا العزيز. هي شوف، هي كي تضرب منا من الصخره، كاين بلاصة اسمها الصخرة الهندية يعرفوها تاع كاستياخو، dédicace العمي العيداني يا اخو اللي كنت كاري عنده. كاين بلاصة تعوم واحد 25 minutes، بصح غلقوها هذا الطريق بكري يا اخو، عندها واحد 5 سنين 6 ملي راحت هذا الطريق يا اخو. بقات الريفيين وبقات جمعة سبعة رجال. كي تضرب منه هو تنجم دير ساعة عومان يا اخو، بصح ما تنجمش تجوز منه، كاين رادارات، كاين درون، فهمت؟ شغل هاي اللي كسبتها كيما نقولوا، هاي سبته، انت ما تروحش direct لسبته، روحوا هكا ودخل من اللور باش t'éviter رادارات اللي كاين في الماء هنا. وكاين رادارات في الماء؟ كاين رادارات في الماء، مروك عندهم تكنولوجيا اخو. رادارات في الماء؟ رادارات في الماء الداخل. ويتحلبوا كي يجوز بني ادم يتحلب؟ يتحلب، détecté عنده في l'application يا اخو. Direct. Détecté، يخرجوا لك direct سينيكا تخرج. المهم تفاهمنا باش نخرجوا. الخطرة الاولى ما كتبهاش ربي، حكمونا، نحيو لك les palmes، نحيوك هذيك، يقول لك سير بحالك. تروح تعاود تهبط الصباح لل marché، تلقى les palmes تاعك و la tenue تاعك يتباعوا في ال marché، تعاود تشري tenue و palmes وتعاود تستنى l'application يعاود يطلع للبحر، تعاود تضرب. La deuxième fois ان شاء الله الحمد لله نجانا ربي. ماتوا معايا خمسة اصحابي، ربي يرحمهم ويوسع عليهم. كيفاش ماتوا معاك في البحر؟ Disparaît، يطلع البحر بزاف يا خو، disparaît. ما تقعدش، تسمى démarraو معاك. كان معايا واحد صاحبي سيفا وفي باتنا، ان شاء الله يا اخو، ان شاء الله طريق سلامه وان شاء الله تجي يا اخو. هذا سيف ثاني ما يعرفش يعوم يا اخو، dédicace لي سيف، نستنى commentaire تاعك يا اخو. حمزه، نسقسيك حاجه، انت ما تعرفش تعوم، راح تحرك في البحر؟ لا لا، انا نعوم خو. خليني من انت، خليني. كاين معايا صاحبي هذا ما يعرفش يعوم خلاص. C'est pas normal. ما يعرفش يعوم يا اخو، وقريب مات في البحر والله. لصق لي في chambriel تاعي 5 سوايع ولا لصق في chambriel تاعي. تدي معاك chambriel؟ لازم تدي معاك chambriel خير، وريتهم قبل في التصاور، لازم chambriel. تركب فوقه ودير هكايا؟ لا لا، كي تخرج تلارجي شوي، من بعد تجبد عندك واحد العفسة تخبيهم هنا، شتا هذوك تاع اللي نديروهم حاشاك في الروضه، اللي تقفل بهم كي تنفخ الروضة تاع الطوموبيل، تقفل بهم les bouchons هذوك. نديو معنا ديما ستة سبعة زايدين، parce que كي تنفخ chambriel تاع في الماء، الماء يضرب، شغل تطلع تنفخو، كي دير ال bouchon يطير. تسمى ديما عندك réserve يا خو، تنفخ، تلارجي شوي، تنفخ chambriel تاعك دير وتروح على ظهرك وحده وحده. مسكين طلع، كان طالع على البحر هذاك النهار بزاف يا خو، وهو اللي غلطنا في l'application تاع سيف يا خو، هو اللي غلطنا في l'application. هي كان طالع البحر، كان 2.6 واقع، هو قالنا 1.8، خرجنا. المهم اللي صرا صرا. بصح كيفاش لازم تخرج كي يكون طالع على البحر؟ انا هذه ما فهمتهاش. كي يكون هابط البحر، تدخل البحر يجيوك la marine. Direct. يجيوك sur place، خاطرش كاين العسكر في الشط يا خو، العسكر بالكلاب اللي نهربوا لهم على الاول. حنا واش نديروا؟ واش في الدار نلبس la tenue تاعي، ندير les palmes وحده منا وحده منا، نحكمهم بشارتيطون ونلبس الشغل oversize عريض، نلبسو من الفوق. وتاك تمشى في الشط، هاو كيما نقولوا هاي la plage، راك تمشى في الشط، تشوف البلاصة اللي ما فيهاش العسكر بزاف وتدخل من الماء، العسكر تاعهم ما يدخلش الماء، تفوت تدخل الماء، نحي قشك رمية وتكمل على ربي. ضربنا الخطرة الثانيه، سهلنا ربي، دخلنا لسبته، جاونا Guardia Civil تاعهم، عطاونا الحوايج، داونا لل dépôt، تعشينا، داونا للطبيب، كثر خيرهم يا خو. كان صاحبي سيف هذا الباتني يا خو، لابس ال tenue تاعو شغل شورت مش complet تاع تحت، رجليه يا خو تكسروا، ما نجمش يفيكسيهم، بقى مفيكسي مسكين حتى خرجته للشط. دخلنا لل dépôt يا اخي، الغدوه كانوا صارين شوية مشاكل. وماذا كي تلحق، اسمح لي، كي تلحق من لهيه تسيبهم يستناو فيك direct؟ لا لا، تخرج الكروزه الروخه تاعهم. ومن بعد؟ يدوروا، ما تنديكي لهم بلا دخل واحد شغل عندهم ال territoire تاعهم. عندي قالت لهم خرجوا، دخلونا، دخلنا لل centre، بتنا في ال centre. الغدوه قال كاين مشاكل في ال centre، فهمت؟ ردونا في واحد 6 ولا 7 ولا ما بالي، سلمونا للدرك الملكي. الدرك الملكي هبطونا يا خو، شغل garde à vue تاعهم. والاولانيين اللي ماتوا كيفاش حكايتهم؟ ديسباراو في البحر يا خو. بس هذيك الضربة لحقت ولا ما لحقتش انت ثاني؟ لحقت انا. عاودوا لا رجعوه. رجعوني لسبته. ما عاود سيد. عاود سيد، ضربت الضربة الثانية وعاودوا رجعوني. بعد ماتوا direct. ما ديسباراو يا خو، ما بان عليهم حتى خبر. جزائريين هذوما؟ جزائريين يا خو. كاين واحد كانوا داروا les vidéos تاعو، حسام يا خو جيجلي، الله يرحمه ويوسع عليه. يرحمه. l'essentiel يا خو، واش يقول لكم؟ خطأ هادي والله غير اسمح لي، والله غير اسمح لي خويا، والله غير اسمح لي، c'est vraiment risque كبير خويا. إيه، من داك تقدر عليك الظروف، والحمد لله خدمت الحبس في المروك، من بعد اكسبيلساوني الجزائر، استريحت واحد 3 mois. dédicace ليما، نموت عليك يما، والله غير توحشتها بزاف. قلت لها خلاص برديت l'espoir، ça y est، l'Europe مانيش حنزيد نروح. المغرب بعثوك البلاد؟ اه، بعثوني البلاد، expulsé البلاد. المهم بعثوني ب les menottes حتى لقرطاج، قرطاج نحاولنا les menottes، دخلنا للجزائر، دخل بومدين، يديروا لك التحقيق تاعك كيفاش، على واش رحت المروك، على واش منا، وتلقونا الحمد لله. هبط الخنشله، هضرت مع يما، قلت لها ça y est ما مانيش راح نزيد نروح l'Europe، c'est bon. بعت كل شيء يا خو، بعت طوموبيلتي، بعت الدار، بعت حوايج يما، بعت كل شيء يا خو، باش واحد 3 شهور ولا 4. dédicace ليما، نموت عليك يما، ولا غير توحشتك بزاف. و dédicace لبابا، ما عادش ننسى خيرك. انا قاعد في ال chambre، جابت لي دراهم يا خو، قالت لي يماك مدت لك دراهم؟ قالت لي هاي 200 مليون روح. parce que انت الدراهم، باش نوضحوا، اسم الدراهم اللي كنت حتحرق بهم كاع تقبوهم لك. فليت. في عنابه deux fois، رحت للمروك، خليت واحد 70 مليون. كاش ما عندك، كاش ما كان عندك طوموبيل؟ عندي طوموبيل، كان عندي T-Max 530. ايه كان عندك. اه، بعت الطوموبيل، بعت ال moto. الدار ما كانش عندك؟ دار لا لا، ما عنديش، ساكن مع شيخ والعجوز. وعلى كل حال انا الحرقة هذه قامت لي قريب 600 مليون، او رمزي صاحبي. والله طيب. قريب 600 مليون. 600 مليون. الاخر جيت 160، عندي العام اللي فات جيت 160 مليون. اسمك تحكي la totalité؟ la totalité تاعي. انا من 2022 لحقت في 2024 يا اخو، خرجت من 2022 من دارنا باش نحرق، رحت لعنابه، لحقت لفرنسا في 2024. وما عاود وليت للبلاد، يماك جات لك قالت لك؟ قالت لي، قلت ça y est، انا برديت لثم l'espoir يا اخو، نكذب عليك ما كانش حتى حاجة باش نبيعها ولا عفسه باش تعاود 200 مليون في البلاد يا اخو، تخدم واحد 50 سنه، تخدم واحد 50 سنة كاش ما تلم 200 مليون في البلاد، على بالك. جات، والله غير انا قاعد في ال chambre وكنت مربي اللحية يا اخو، كنت في حاله اكتئاب، والله نشفى لها كيما درك. عيطت لي يما، قالت لي هام دراهم يا اخو. ما خفتش يعاودوا يزيدوا يسرقوهم لك؟ لا لا، شغل انسان، كنت شغل الانسان هذا فاميلتي و confiance، هو اللي قيداني عند السيد. رحت خليت الدراهم عند صحابي، الخلطة هذه قلت ما نزيدش نغلط الخلطة هذه. ريحت شهر و5 ايام في وهران. عيطنا الخطرة الاولى، هبطت لقيته matériel 75، ما حبيتش نركب، انا تفاهمت على 200. لا لا، تفاهمت على موتور 200، خلص 160 مليون، نركب في 75. عاود طلعت، قال لي دراهم كم عندك يا اخو؟ قال لي كي تلحق الركبه. الحمد لله، الركبة الثانية عاود عيط لي، هبطنا لقيت ال matériel 150، قلت له نركب برك يا اخو. ركبنا، درنا 6 سوايع. شحال خلصت؟ 160؟ 160 مليون بلا شي مصروف تاع وهران وكاري. اسمح لي حمزه، دوك انت ريسكيت، مشيت عمان من المغرب لاسبانيا، درتهم كاع. دوك تشوف les commentaires، صحابي اللي كانوا معايا كي كومونتيو les commentaires. تسمى ريسكيت، نقدروا نقولوا ريسكيت حاجة ماشي normal. هذه قسما بالله يا اخو، شوف سبته يقولوا لك المراركه، كي تلحق الكاستي يا اخو الحدود يقولوا لك المراركه مهبول. يقول لك الجزائريين مهابل، parce que ما كاش اللي يفوت عمان من غير الجزائريين، مراركه ما مشي يفوتوا عمان. وعلام يخافوا. غير صعيب البحر. ما خفتش l'orque ولا افسم باليش même يا ودي انت تقول لي Méditerranée. في وسط البحر كاين ويدان يا اخو، تحس باللي الماء يجبد فيك. خليني من la Méditerranée هذه، يقولوا لنا Méditerranée. وقت l'orque، وقت التزاوج تاعها ومنا. يا الله طيف. إيه بصح يا اخو، تسمع بلي صاحبك البارح كان معك في الدار، ضرب خرج وصل او في سبته. كي كنت تمشي ما خفتش خو هكا منا؟ إيه، واش راح دير يا اخو؟ شاهد واستغفر وصلي صلاتك يا اخو، ربي سبحانه هو اللي منعك. انا ربي سبحانه هو اللي منعني يا اخو. انا الحمد لله ما نشرب، ما ناكل دواء، ما نسهر، ما الحمد لله. ولا غير سوفريت انا في الحرقة تاعي يا اخو، souffrance، parce que المروك ما كاش اللي يجوز تاع سبته هذه، ما كاش اللي يجوزها. الناس كانت ثما وكيحكيو لك يا اخو، سقسي كاين ناس ضربت سبته وكيحكيو لك يا اخو، كي يقول كي تقول له ضربت سبته يقول لك هاو تحقرات. والله يا اخو كاين ناس تحات لي، كي لحقت السبته تحات لي باش تعوم تا 5 سوايع في الماء والبحر طالع يا اخو، ماشي البحر الشتاء تصب والبحر طالع. انا خرجت في نوفمبر، la fin novembre دخلت للبحر، la fin تاع نوفمبر دخلت للبحر. ديرة. وما كتبهاش ربي، عاودوا رجعونا. كي حاجة كي تكتب لك تكتب لك يا اخو. ثلاث حرقات ما كتبتش، الرابعة كتبت الثانية وصلت الحمد لله يا اخو. معليش دوك وصلت انت خلصت 160 مليون بالاجمالي تاع 600 مليون. والله غير خاسر. حمزة 600 مليون على ما انفيستيتهاش في البلاد؟ كون معايا صريحه، حنا ماذا بينا نوصلوا معلومة نكونوا كيما نقولوا direct. يا اخو انا 600 أنا في مليون باش تجي لباريس. انا في ريسكيت من لهيه من انا في خنشله، شغل خويا وبابا معروفين بالبيتزا. انا الشيخ دار اول بيتزا italienne في خنشله في 2003، بيتزاريا شمسو. خويا يخدم دركا، هو يخدم في les sources في Alger centre، meilleur pizzaio في Alger. الله يبارك. تسمى نهضر على الشيخ شوفوا. خويا انفيستا في خنشله، بابا انفيستا في خنشله. يا خو مشروع فاشل، تاكل دراهمك خو. علاش ما ياكلوش خنشليين؟ ياكلوا خنشليين، بصح خنشله ما تنجمش تنفيستي فيها يا خو، petite ville يا خو، شغل 10 ياسو في 10. وتاع خوك اللي في البلاد اللي دار في Alger وناجح شويه. الحمد لله خو، وزوجت كون دار بدارو بولاتو، الله يبارك. dédicace خويا، نموت عليك صاحبي. الله يبارك. هذاك هو تما bras droit تاعي يا خو. كملت ما قدرتش تنفيستي في ما البلاد. قدرتش تنفيستي في البلاد يا خو. 2022، la fin تاع 2021 ديت décision، قلت لها يما انا نروح. قالت لي ياك مثبت؟ قلت لها نروح خلاص si، قلت لها نروح. قالت لي يا خو واش راح نقول لك؟ قالت لي تخلينا وحدنا. وصح هذيك النهار قالتها لي يا خو، قالت لي ملي رحت البرمة مش طيب في الدار كيما كانت. مسكين. ايه وحدها. وشغل كانت راضية عليك كي خرجت خو؟ راضية عليا 100% يا خو، يما راضية، هي اللي لحقتني هنا يا خو، هي اللي خلتني نعيش لاباس يا خو. لك ماك متاثر شويه. يا يما خو انت وحشتها بزاف والله. اخو ان شاء الله ربي. dédicace يما، نموت عليك يما والله. ان شاء الله تلاقى بها. ان شاء الله يا خو، ان شاء الله والله. دوك بالك هي بالك دارت هكا parce que انت كنت حاب تروح. اه كنت حاب نروح. كانت حرقه. ما نخرجش من الدار يا خو، عامين ونص مانيش نخرج من الدار. نهبط نجيب قهوه، نجيب الدخان تاعي، نعاود نطلع للدار. c'est bon، ما الخدمة ما نجم نخدم، ما صحابي ما ندورش معاهم يا خو. صاي دخلت في راسي، وصحابي اللي حرقوا معايا من الحرقة الاولى نتاع النابه الحمد لله سهل ربي كامل. خاوتي ان شاء الله نشوفكم كامل لاباس عليكم. معتز خاوتي كل ام وصلوا كل قبلي، الاخر فيهم اللي وصل قبلي معتز وصل قبلي بعام يا خو. تسمى بقيت انا الاخر، انا اللي بروغراميت لهم الحرقة، وانا كنت نديهم خاوتي صغار والحمد لله وصلوا، وانا نشوف فيهم الحمد لله يا خو رجال. ربي يكمل لكم خاوتي كامل اللي حرقوا معايا، خاوتي كل موت عليكم والحمد لله. وكي تلحق هنا تلقى شوية صعوبات يا خو، mais بشوي كل شيء يجيب. دوكا حكينا كيفاش جيت. ربي سبحانه كتبها لك. الحمد لله يا خو. خلصت بزاف. دعوي الوالدين. دعاوي الوالدين هما، انا يما اللي لحقتني هنا، دعاوي يما وبابا هما اللي لحقوني هنا. بزاف عندي بزاف حوايج. واش هاد le geste اللي تشوفوه تاع يما كي مدت لك 200 مليون وقالت لك يا وليدي روح حقق حلمك؟ انا هذه تاع يما ما عادش ننساها. هي صح يما ملي كنت تعاوني يا خو، يما كانت تخبي دراهم على خاوتي تعطيهم لي. مسكين. ملي كنت يما تشتيني يا خو، شغل انا اللي عشت معاها بزاف، فهمت؟ شغل بلي proche ليها. قول لها كلمة راهي تشوف فيك. نموت عليك يما، على بالها بلي نموت عليها، قد ما نقول لها على بالها في كل شيء، ما نحكي لها كل شيء، ما صاحبتي يا خو. ça fait plaisir. يا والله يما صاحبتي. ça fait plaisir. même هنا في الغربة كي نقول مانيش مليح نعيط لها نشكي لها عليها. jamais عيطت لواحد شكيت له ولا انسان قلت له ديبانيني ولا بيتني ولا عطيني، يما نعيط لها نشكي لها. parce que على بالي يما شغل صاحبتي يا خو. ça fait plaisir. بالك ما كاش واحد يحبك الخير كيما يما. كيما يما بابا ما كاش. ما كاش. قانا. والحمد لله يا خو، وان شاء الله باذن الله نشوف امنية تاعي الوحيدة نبعث يما وبابا العمرة ان شاء الله يا ربي. هذه هي الحاجة الاولى تاعي، ونعاون خاوتي وخواتاتي باينة، نموت عليكم الكل، la famille تاعي الكل، و dédicace لفاميلتي العزيز يا خو، نموت عليكم كامل خاوتي كامل. الحومه الصناديبه توحشتها يا خو، عندي واحد الحومه يا خو vrai vrai antique يا خو، ولاد حومتي كاع. انا في خمسة ما كاش اللي ما يعرفنيش خو. الله يبارك. antique vrai antique بالقدر مع الناس كل مانيش. jamais جازوا معايا الناس خشنا، ça fait plaisir. الله يسلمك خويا العزيز. مرحبا. راني شغل راني نهضر معاك ب la voix ديالي parce que انت راني مانوبيلي معاك، parce que راني خنشلي. راني شاوي خنشلي زايد في خنشله في الصناتيبه، صرديت قاعد في الصناتيبه. 35 سنة عشتها في الصناتيبه خو. يبارك فيك. والحمد لله. وكي تجي الغربة تلقى شوي صعوبات sacrifier، والحمد لله كي اللي خلق ما يضيع كما يقول. انت دخلت direct لباري؟ non انا دخلت لمونبيليي، بت عند cousin تاعي في مونبيليي ليلة، وصباح دخلت لمارسي، ريحت واحد 3 mois في مارسي، دخلت لليون، ما عجبتنيش مارسي يا خو. على خو؟ مارسي ما درناش. مارسي المشاكل غير الحكايات. تريح في شغلك في البلاد، البلاد ب l'euro يا خو، شغلك تعامل في البلاد ب l'euro، هذا ما كان شغل. انا كيما نقول ما نقول هاني بدلت غير العملة بالدينار، بدلت l'euro، بصح راني مازلت في البلاد. وليت هزيت sac à dos تاعي رحت لليون، وريحت واحد 10 ايام 12 يوم عند خالتي، نموت عليك خالتي. صح دارت معايا يا خو كثر خيرها، وقالت لي ريح يا خو، غاضها الحال، بكات كي خرجت لها من الدار يا خو. وخرجت من الدار. ولا خالتك وين تسكن خو؟ في ليون في كالويغ يا خو. بلاصة شابه. ما رفداتك؟ رفدتني يا خو، دارت لي شوف chambre تي، تلفزيون تاعي، كشي مغسول. هي عايشه غير هي وليدها مريض مسكين، الله يشافيه. عشت معاها واحد 12 يوم، mais راك تعرف ما نحبش نزيد عليهم يا خو. خرجت رفدت الفاليزه تاعي ولا غير بت لبرا واحد 3 ايام، 3 jours انا بايت لبرا. وقلت لها خالتي راني خدمت وني naviguيت سكنه والحمد لله. تعيط لي دوك مازال تعيط لي، تقول لك ما سحقيت الدار مفتوحة عليك. C'est gentil. واش بك خالتي هذه اسمها في البلاد بعد كانت تجي تسقسي عليا، تجيب لي حوايج، تعيط لي ما سحقيت من عاونتي في الحرقه، ما خلاتش عليا يا خو. نكذب عليك؟ حنا المليحه نقولوها، اللي مش مليحة نقولوها اخو. خالتي، dédicace خالتي زاهيه، نموت عليك والله ما عادش ننساك. L'essentiel ريحت عندها 12 يوم. عندي صحابي في ليون، ديدين شيطوله، صاحبي vrai راجل يا خو. هذا وليد صاحبي ساكن في دارهم مع العائلة تما كيما نقولوا، ولا غير نقول اني بيت برا، يخرج من دارهم يجي يبات معايا برا يا. وما رفدت روحك جيت خو؟ الحمد لله رفدت روحي، عاود طلعت لمارسي، رفدت شوي حوايج كانوا عندي في مارسي، جيت لباري هنا. عيطت لي ال cousin تاعي زندا، dédicace الزندا، عيط لي واني معاه الحمد لله يا خو. Malgré مانيش خدام هاد الايامات، والله ما عندي واحد شهر ما خدمتش. معليش نسقسيك حمزه، دوك نتايا risquيت كدا باريس، نحكوا على باريس، كاين يقول لك باري غوله، باري ظلمه. يا خونا. Est-ce que فيها الخدمه؟ Est-ce que ما فيهاش؟ La vérité. عطيني strictement la vérité. انا ملي جيت للغربه عامة قلت لهم ما كاش stress يا خو. ملي جيت لباري حكمني stress، تموت بال stress انا والله تموت بال stress. تنوض صباح l'RER، المترو، البيس، تلحق صاحبك يا خو باش تقهوى معاه تريح شهر ت programmer باش تلاقى معاه تريح وتشربوا قهوه. كاش الوقت؟ ما كاش الوقت خو. الناس قاعد تجري. الناس قاعد تجري يا خو، ملي تنوض الصباح انت تجري، ملي تنوض الصباح انت تجري، تما ما كاش الوقت يا خويا. هنا تموت بال stress، باري تموت بال stress، mais فيها navigage. والمس، فيها المس. فيها navigage خو، فيها navigage. شوف تكون خدام وتنوض الصباح تخدم، ترقد كيما تقول يما ترقد يرقد ساعتك. عندها. كيما تقول يما ترقد ترقد يرقد ساعتك. يرقد ساعتك. تنوض تجيب journée تاعك كيما نقولوا 50 اورو، 60 اورو تجيبها يا خو، ت naviguer تجيبها. دوك انا عندي واحد شهر ولا عندي واحد شهر ما خدمتش يا خو، نستنى باش نجيب moto ندير compte Uber. ربي يوفقك. Compte Uber مليح. حمزة نسقسيك، ندمت خو كي حرقت؟ ما تكذبش عليا. كي حرقت؟ لا لا والله ما ندمت خو، نكذب عليك؟ والله ما ندمت. شوف ضاقت لي شوي 4 mois الاولى، جديد في الغربه، ما عندك والو، عندك ربي سبحانه يا خو. شوف في الغربة يا خو اللي يحب ينجح شد في صلاتك يا خو، شد في صلاتك برك تنجح. الصلاة هي الرسمي، ربي اللي يرزقك خو. دير. ربي اللي يرزقك خو. شوف مادام لحقت هنا و risquيت والبحر وعومان ومنا، مادام لحقت هنا رزقك هنا خو. تما كي تشد في ربي ما تخافش، ربي ورضي والديك خو. ما تيجيش ترضي الناس، رضي والديك خو، رضي والديك، رضي اختك، خوك، ورضي ربي سبحانه يا خو. هذا هو le secret de تعيش à l'aise خو. وهنا تحب شغل تحب تعيش bien، شغل بعد على تاوعنا برك يا خو تنجح، والله بعد على تاوعنا تنجح. كيما نقولوا انت تزيري بعد على الجزيريه يا خو، انا خنشتي بعد على الخناش. مع من الدور؟ يا خو كي جيت t'intégrer يا خو معاهم، دير صحبه جديده، تعرف ناس جدد، الناس naviguer، الناس تخدم في الادارات، الناس يعيط لك عفسه تروح دير l'aide médicale، روح دير هذه يا خو دير l'adresse. هنا تعرف تاعنا تخدم الدخان الاخر، هي تروح تدير منا، فهمت؟ غير المشاكل. يا خو 35 سنة ما سرقتش الدنيا، سرقت طفل صغير انا. ايا نروحوا naviguer برك ما كان والو، الناس كلها تدي، ما نديش انا خو، انا عايش بالحلال الحمد لله. والناس تعرفني، اللي عايشوا معايا في الغربة ما يعرفوني، انا jamais ديت حاجة حرام خو. قسما بالله ريحت 3 jours ما قلتها حتى لواحد. هذه 3 jours والله غير 3 jours خو ما كليتش حاجه، ما كليتهاش، ما دخلتش الكارفور، ورمزي صاحبي على باله، ما دخلتش الكارفور سرقت حاجة ناكلها. واش كليت؟ والله ما كليت 3 jours يا خو، نشرب غير في الماء والله. حتى جا رمزي صاحبي هو اللي خلص لي الغداء، ورمزي هو حضر لها والحمد لله. وكل تما عفسه بعفسه وكل شيء يجي يا خو. فيها صعوبات خو. فيها صعوبات. فيها صعوبات تقدر. كنت نبات برا moins 3 degrés خو، ضفاري تاع رجليا تكسروا خو قسما بالله. وليد صاحبي على باله، ديدين صاحبي على بالهم، الناس اللي كانت معايا في الغربة على بالهم. و dédicace صابر صاحبي عباسي رفدني خو، رفدني 4 شهور عنده يا خو. Ça fait plaisir. والله 4 شهور ما خلصتش 1 euro كرا يا خو. قال لي ما تخلصش الكرا، قال لي الكرا راني مخلصو بيك ولا بلا بيك. وكنا نزيد نchoquيك يا خو، هم على بالهم الناس، كنا في استوديو في خمسة خو، chambre واحدة نرقدوا في خمسه، والحمد لله كي يحط ربي البركة ناكلوا في خمسة ونرقدوا ونضحكوا ونضحكوا من القلب خو، والحمد لله. ديما نقول لك كثر خير وصابر صاحبي يا خو، نموت عليك صابر. والحمد لله تلقى رجال هنا في الغربه، كاين رجال خو، كي تكون راجل كاين رجال خو، mais كي تكون تدي حاجة خاطياتك تكون شغل فرشه ما درناش خو، الناس قاعد تسير معاك فرشه. كي تكون راجل الناس قاعد تسير معاك. ربي سبحانه يسخر لك عباد. والله غير شوف ملي دخلت الغربة وقيلا تمرمدت واحد 15 يوم يا خو غربه، باقي كاع سخر لي عباد رجال يا خو، خاوتي يعاونوني يوقفوا معايا بالشيء اللي نجموا. انا نقول كان عندي صاحبي يا خو يخرج من عندي يما يجي يبات معايا لبرا، كي نقول له بايت برا ما ينجمش يدخلك لدارهم، بصح يجي يبات معاك برا اخو. باش وكان يguiderني يا خو وليد صاحبي، يعطيني غير l'énergie positive خو، négatif ما عندوش خو. و même هو طايب غربه 4 سنين غربه مازال ما دارش كويرتات، وربي يسهل لك ان شاء الله خويا. وتلقاه même هو 1 euro ما عندوش، بصح يعطيك l'énergie positive. خو روح دير هذيك، روح ما تفشلش، تقعد الصباح روح لل marché، روح خدم، روح ادفع في l'intérim، روح شوف الاخر، روح سقسي على الاخر، هز ال numéro تاع هذاك عيط له. تسمى ما يفشلكش يا خو، ما تفشلش معاه. والدي انا والله غير البارح بعث له message، قلت له يا خو ملي خطيتني انت ضعت. مسكين. والله ملي خطيتني انت ضعت. وفي ميلوز dédicace والد صاحبي، نموت عليك صاحبي. وانت دوكا عشت في مونبولي، عشت في ليون، راك عايش هنايا. شوف، عشت في ليون، عشت في مارسي، مونبيلي ما عشت واش فيها. la meilleure ville pour toi زعما؟ عجبتني ليون خو، ليون ليون تعيش ما فيها stress، تعيش calme يا خو. هنا في اوروبا، اوروبا كاملة انا شفتها يا خو. خدمت في لوزان في la Suisse، خدمت واحد 18 يوم chantier، كان chantier من ليون بعثونا ليون مارسي باري. يا خو ما دير والو، واحد ما يديرونجيكش. الاخر. ما تديش حاجة خاطياتك، ما ديرش المشاكل، ما ديرش العنف يا خو، عيش حياتك. هاي كلمة دير carte Navigo تاعك يا خو، امشي في واحد ما انا contrôle تاع la police عام وشهرين contrôle ما عنديش يا خو، garde à vue ما عنديش، وندور ربي partout يبقى يا خو، ندور partout ما ندير والو، بصح ما نديش حاجة في خاطيتني، ما نديرش مشاكل، n'éviter يا خو. 8 تاع الليل ندخل للدار. الليل يجيب المشاكل، يما تقول لي الليل يجيب البلا يا خو. انا ملي كنت نسمع هضرة يما، نموت عليك يما، والله نموت عليك، توحشتك والله نموت عليك. وهذه خويا العزيز، والحمد لله وما زلنا نساكريفيو والحمد لله. كل خطره تتعلم عفسه جديده، واك جديد غربه تتعلم يا خو، ما malgré ما تقدرش تعرف كلش. ما تنجمش تعرف كلش يا خو، malgré في عمرك 34 سنة ومجوز في البلاد ومجوز، بصح هنا كي تجي يا خو تعاود كلش à zéro يا خو. انا جيت انا الخطرة الاولى ركبت من اليكونت، dédicace كادر صاحبي وهراني، هو خلص لي TGV من اليكونت حتى لبرشلونه. كي نزلت في برشلونة في la gare يا خو، ريحت ساعة ونص انا مريح في الكرسي مشوكي، ما عنديش connexion، وكيفاش راح نشوف السيد اللي قال لك تخرج من la gare وتسقسي يا خو، تبردير بيت. عايشين في الجزائر يا خو، هنا كي تجي هنا البيس ما تعرفش تركبو خو. نكذب عليك خو، تجي تشري ب l'espèce يقول لك كارطه يا خو. jamais utilisé كارطه في البلاد انا، معناها jamais ما عنديش compte CCP في البلاد، jamais خدمت عند الدوله. تما كاين عفايس يا خو تحير فيهم، choqué يا خو، نكذب عليك je suis choqué. ريحت واحد الساعة يا خو، و pourtant قاري نهضر نقرا فهمت، بصح ريحت واحد الساعة انا مشوكي يا خو. نكذب عليك، كي تجي هنا تبدل المعيشه، تبدل كلش تاعك à zéro يا خو. حمزه، واش تقدر تقول للعباد اللي محبين يجوا؟ un conseil من قلبك. من قلبي يا خو. تفضل. يا خو بلا métier غير ما تجيش، بلا métier يا خو تمرمد خو، بلا métier ولا غير تمرمدوا خاوتي. شوف اللي عنده métier تجي تعيش ما تخص في والو يا خو، تاكل تشرب تعاون داركم تكري يا خو. العفسة اللي ما كنتش في بالك ديرها يا خو كي تكون خدامه، كي تكون خدام و stable وتما strict، تمشي strict. لا علينا، اللي يحب يجي يا خو métier ولازم تجي تمشي في الطريق الصحيحة يا خو، تمشي قد قد، خطيك من السرقة والمشاكل، وخاطرك جيت تبدل حياتك يا خو، لازم t'intégrer معاهم هنا خو. l'intégration. يا جيت تعيش معاهم يا خو، il faut pas تعيش مع قاوري تنوض الصباح تسرقوه يا خو. هو ينوض الصباح يقول لك bonjour، يجيب لك الورد يا خو، انت تنوض الصباح تسرقوه يا خو. انا كنت راني هنا في لوفر يا خو، راني ساكن هنا في لوفر يا خو في 95 مع ولد عمتي، كاع قور حومه كاع قور يا خو. والله العظيم نتعامل معاملة jamais تعاملت بها في حياتي، بالك من يما بابا ما عاملونيش. gentil. خسر عليك خو يا خو، ما يخليوكش الصباح bonjour ça va tu vas bien منا ما خصك والو. المهم t'intégrer معاهم يا خو، كي تكون انتيك تعيش يا خو، كي تكون راجل شوف ربي يسخر لك عباد رجال وربي بعد يحلك الطريق يا خو. صح. والله انا ننصح، شوف والخاوه اللي يجيو بلا شي passeport يا خو غير ما تجيش. هكذا. انا جيت ال passeport تاعي ميت يا خو، تمرمت، pourtant عاودت تاع العام، عاودته في ليون، درت passeport تاع العام mais ما بقالوش يموت حتى هو. mais كي تجيب passeport 10 سنين يا خو تسحقوا passeport، كلش تاعك معيشتك passeport هنا يا خو. كلش. l'aide médicale ديروا passeport، l'adresse بال passeport، تشري الكارت تحل compte bancaire passeport، اي عفسه ديرها passeport يا خو، pièce d'identité تاعك هوية تاعك هنا، بلا passeport شغل تريح هكا. شغل ما على بالهمش كاع انت منين. دخان تخدم تريح الدور هكا، ما عندك ما دير حتى عفسه. وال métier يا خو، métier حفاف، شوف حفاف حفاف ناجح انا خو، حفاف تخدم تجي في نهارك تخدم يا خو. انا عندي صحابي حفاف جا في نهار وخدم يا خو. وكاين ناس يا خو كل الغربة زهر يا خو، نكذب عليك. كل واحد ربي سبحانه. الغربة chance زهر يا خو، الحاجة اللي كتبها لك ربي راح تلحق يا خو، تطلع تهبط، الحاجة اللي تلحق يكتبها لك ربي تلحق يا خو. ونعاودها يا خو، dédicace لولاد quartier الصناتيبه كامل، نموت عليكم والله خاوتي، كل نموت عليكم وتوحشتكم، وان شاء الله اللي في باله الغربة كل يجي ان شاء الله خاوتي والله. ان شاء الله العزيز. هذا ما كان العزيز، يعطيك الصحة. خويا قلنا كلمة الاخيرة للوالدين. الوالدين والله نموت عليك يما، توحشتك بزاف بابا، خاوتي نموت عليكم والله توحشتكم بزاف. ناس خنشله بلادي يا خو، كذب عليك اللي راسي كلش ولا راسي تاعي يا خو، ما تمسخرش، نموت عليها خنشله. انا ساعات ندخل تليفون نبدا نجبد تصاور يقدم ونبدا نشوف يا خو، ساعات الدمعة طيحك يا خو، تفكر des moments ملاح مع صحابك مع خاوتك. nostalgie. خو تربيت معاهم، عباد تربيت معاهم، باش تعاود دير صاحبك جديد وخوك جديد ودير فيه confiance صعيبة شوي خو. bien sûr. انا كيما رمزي صاحبي من البلاد خو، رمزي عرفته في 2010، من 2010 يجي البلاد عنده مفتاح double تاع الدار، يدخل يرقد مع يما وخويا واختي بلا ما نكون انا. تسمى خويا انا ندخل دارهم بلا ما يكون خو. تسمى باش تلقى عباد كيما هذو يا خو صعيبة شوية باش تعاود تلقى صاحبك. و dédicace خاوتي، نموت عليكم، عماد دروجي، خاوتي كل نموت عليكم. الله يحفظك. والله. c'était un plaisir خويا، ربي يحفظك. والله العظيم غير هضرت bien، وكما يقولوا واحد برك يكون الحلال طيبه. والله شوف حلال طيبه. انا شفت صحابي اللي فوتوا معايا الغربه، بالك تلقاهم في les commentaires يا خو يقولوا لك انا قسما بالله ملي دخلت الغربة ما ديتش حاجة خطيتني. الحمد لله. عندي عام وشهرين الحمد لله يا خو. préféré قعدت 3 ايام بلا فطور بلا ماكله. ما ندخلش ندي حاجة خطيتني. انا ما تربيتش على السرقة يا خو، ما ندير اي عفسه بصح السرقة ما تربيتش عليها. انا بابا رباني يا خو، dédicace بابا نموت عليك والله، بابا vrai راجل يا خو. بابا رباني قال لي عندك 50,000 في جيبك وصاحبك ما عندوش، مدها لصاحبك وريح، انت ما عندكش وما تديش حاجة خاطيتك. والحمد لله ملي كنت عايش بها الحمد لله، صح ما عندناش. تربيه الحسنه. والله الحمد لله خو، نفتخر بليني ولد كروم يا خو، نموت عليك بابا. صح ما نجمش يوفر لنا واش كنا حابين، والحمد لله عشنا قسنا قيسنا، بصح ما خلاش علينا خو، حياته كل تمرمد علينا، كبرنا خرجنا رجال والحمد لله. même يما جات من الجزائر براويه منا باش تعيش في خنشله وانت براوي. الله لنا في رواحكم خاوتي، وان شاء الله اللي في قلبه الغربة كل ربي يسهلها له. ونقول لكم يا خاوتي ال passeport تاعك يكون جديد و limité برك، هذا ما كان، وتعمل على ربي وكون راجل برك، وطريق الحلال تمشي في طريق الحلال ربي بعد يسهل لك امورك كلها. والحمد لله يا خو، معرفة خير العزيز الغالي. وتحياتنا للناس الشاويه خويا. شاويه خنشله ديما. ربي يحفظك. في القلب والله في القلب خويا، نموت عليكم خنشله، نموت عليها خنشله. العزيز السباح الماهر، بارك الله فيك. في la Pointe انا وليد في la Vigerie، في la Pointe خو، تعلمت معاهم في la Vigerie انا. الله يبارك. سيكتاري. خوتنا كنتوا مع قصة اخونا حمزه، وتحياتنا الناس خنشله وتحياتنا 58 ولايه. حنا هاد الحكايات رانا ندوزو فيهم باش نجوزو المعاناه، parce que حنا ما عندناش قناة spéciale حلينا حنايا كمهاجرين هنا في hors بلادنا. سمحنا les youtubeurs نوصلوا لكم المعاناة وكل واحد لازم يستفاد. ça veut pas dire لازم يسيي واش سيا، parce que حاجة vraiment. لا لا لا، ما نصح حتى واحد يا خو. شو صرالو، ماتوا خمسة معاه كدا، حكاية طويلة بزاف البحر. يا خو البحر والله ما ننصح حتى واحد يا خو بالبحر والله، كي السريع كي البطيء كي العومان كيف كيف يا خو. بحر يقعد قاعد، بحر يقعد بحر. لي choc يا خو، انا درك بالك كوني يفرج ربي ندير كوارتي ما نهبطش في البابور يا خو. خفت. c'est bon، بقات لي choc تاع البحر يا خو. انا البحر جوزت فيه بزاف عفايس. انا كي نقول لك السيد مات قدامي يا خو، نشوف فيه البحر ويدي فيه ما نجم ندير والو. غير روحك، نفسي نفسي. نفسي نفسي يا خو في البحر، صح نفسي نفسي. كي تخرج العسكري في المروك تقول له ولد بلادي غرق، يقول لك مات مات. ربي يرحمه. شغل surtout البلاصة هذيك يا خو يعرفوها الناس بزاف، مات مات كلب خو. ما يدخلوا يحوسوا عليك، ما على بالهم بيك، disparaît disparaît، اذا رماك البحر ماك، ما رماكش البحر. ربي يرحمهم. يا ربي يرحمهم. ان شاء الله يكون مع الشبيبة كاع، وتحياتنا 58 ولايه. العزيز ديزاد، اللي ماهوش داير j'aime ما تنساش دير j'aime، abonner و commentaire، الجديد قادم. dédicace ربي يفرج عليه، عمر الليل صاحبي نموت عليك، هذا le seul اللي كان يكوراجيني في الحبس، ربي يفرج عليه ان شاء الله. le seul اللي كان يكوراجيني ويقول لي تدخل لازم تخرج. في البلاد ولا؟ في البلاد في الحبس. ربي يفرج. le seul اللي كان يكوراجيني يا خو يقول لي لازم تخرج من البلاد هذه، ما تقعدش هنا وانت ماكش تاع هنا وانت vrai antique ولد فاميلا وما تقعدش هنا. هذا vrai صاحبي يا خو، ربي يفرج عليك عمر، نموت عليك صاحبي ولا غير vrai صاحبي ونموت عليك. امين. صلاح العزيز الغالي، يعطيك الصحة خويا. كنتم مع العزيز ديزاد من قلب باريس مع الجالية الشاويه العزاز. السلام عليكم.